أعزائي تلاميذ الطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازيال. وبريسيزامون في لا سيري دي كور غير بالفن. وغير بالفن غادي نكملو ليكسبليكاسيون ديالنا لا كونطابيليتي جينيرال. وهاد المرة غادي نتكلمو على لا بالانس اللي هي واحد المرحلة مهمة بزاف في لا كونطابيليتي جينيرال، واللي كتمكننا باش نوازنو الحساب ديالنا ونعدلو الكونطابيليتي ديالنا ونعرفو بان الامور عندنا تمام وبالله راه حنا تقريبا ما غلطنا في حتى شي حاجه. يالوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس في الكم الجديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ومرحبا بكم معنا في لو كونت انستغرام مازيال باش تزيدوا تستافدوا اكثر ونتواصلوا عن قرب على بركه الله. كيف ما قلت لكم فلو سيستيم دونجسترومون كونطابل كيمر مجموعه ديال المراحل. اول مرحله عند لو كونطابل فهو ما لي بييس جوستيفيكاتيف. فالكونطاب ما يمكنش يدوز شي اكريتور بلا ما يكونوا عنده لي دوكيومون دو باز واللي هما لا فاكتور لي شيك ولي فيش دو باي. من بعد ما كيكونوا عنده لي دوكيومون دو باز اول حاجه كيدير كيسجلهم في لو ليفر جورنال. الا بغيتي تعرف على لو ليفر جورنال راه ديجا كاين لو لين، ديجا كاين لا فيديو في لاشين، انا غادي نخلي لك لو لين او في الجهه اليمين ديالك. من بعد تكلمنا اوسي على لو غران ليفر واللي هو ان ليفر حتى هو ان دوكيمون اللي كيكونوا مجموعه فيه مجموعه ديال لي كونط شيماتيك مترتبين وكناخذوا منهم لي سولد. وحتى هو فايتين درنا واحد لا فيديو عليه وغادي تلقاو لو لين غادي يطلع لكم او. دابا في هذه المرحله اللي هي الثالثه ديالنا غادي نتكلموا على واحد لو دوكيمون اللي ما كيقلش اهميه على لي دوكيمون اللي شفنا من قبل، واللي فيه يا اما كنفرحوا وكنعرفوا بان داك لو بروسيسوس ديالنا اللي دوزنا كان مزيان وكان عندنا ليكيليبر والحساب ديالنا مقاد، ولا كنتصدموا الا لقينا بان الحساب ديالنا ما مقادش وبان عندنا شي غلط في شي بلاصه. فهذا كتساعدنا اوسي باش اننا نقلبوا على داك الغلط ونصحوه باش هكا كنقادوا لا كونطابيليتي ديالنا. واخر مرحله اللي غادي نشوفوها من بعد واللي حتى هي دايره عليها دي فيديو كنديروا لي زيتا دو سانتيز واللي عندكم لو بيلون ولو سي بي سي، وعاد كاين لو اس جي ولي زيتيك الاخرين اللي غادي كنشوفوهم ايتاب باغ ايتاب. الوغ خليونا دابا مع لا بالانس اللي هي واحد لو دوكيمون مهم بزاف واللي كيمكننا اننا نعرفوا واش الكونطابيليتي ديالنا متوازنه، يعني واش لي سولد ديبيتور كيساويو لي سولد كريديتور اللي كاينين. وهنا غادي نتكلموا على احترام واحد المبدا مهم من المبادئ ديال لا كونطابيليتي جينيرال واللي هو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. فإلا احترمناه فالكونطابيليتي ديالنا كتكون مغيزه وكتكون سلام سلامات. الا ما احترمناش فكيخصنا نراجعوا لا كونطابيليتي ديالنا ونصحوا داك الاغلاط اللي عندنا. الا بغينا نعطيو واحد لا ديفينيسيون فغنقولوا بان لا بالانس هو واحد لو طابلو كي بيرمي دو بريزونتي دون مانيير اوردوني، يعني كيكون مرتب. حنا غنشوفوا هادشي toutes les comptes figurant au grand livre. يعني درنا الاول كما شفنا قبل في لو شيما لو ليفر جورنال، من بعد لو غران ليفر، فمن بعد لو غران ليفر ديريكتومون كنتبازاو عليه باش كنصوبوا هاد لا بالانس avec les totaux de débit et de crédit ainsi que les soldes débiteurs et les soldes créditeurs. هادشي غادي نشوفوه. تاني حاجه واللي مهمه ديروها في بالك بان هاد لا بالانس ماشي دوكيمون اوبليغاتوار بحال لو ليفر جورنال، لا هو غير c'est un moyen de contrôle qui permet de vérifier le principe de la partie double. يعني ضروري ما تكون لا كونطابيليتي ديالنا متوازنه، وباش نعرفوا انها متوازنه واننا احترمنا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل اللي كيقولنا بان توتال ديبي ايت ايغال توتال كريدي ايت ايغال توتال دو جورنال، واللي عاوتاني كيقول لك بان التوتال ديال لي سولد ديبيتور كيخصو يكون كيساوي التوتال ديال لي سولد كريديتور. فضروري ولازم ما نديرو هاد لو طابلو واللي هو كنسميوه لا بالانس. هو يجب نتعرفوا على شنو كيفاش كان ايطابلي ولا كيفاش كندريسيو لا بالانس. ففي لا بالانس غادي نشوفوا دو تيب، كاين اون بالانس ا 4 كولون و اون دوزيام بالانس ا 6 كولون. الاول اللي غنبداو بها نشوفوا لا بالانس ا 4 كولون. فهاد لا بالانس هذا هو تراسي ديال لو طابلو. عندنا البارتي الاولى كيكون فيها نيميرو دي كونط، يعني عندنا تما غير النيميرو ديال لي كونط. فاش كنتكلم على ان كونط يعني كنتكلم على 4 كونط اللي فيه 4 ديال الارقام، يعني من 4 للفوق. هاد لي كونط هادو كيكونوا مرتبين. لي كونط ديال لا كلاس ا عاد كيتبعوهم لي كونط ديال لا كلاس 2، لي كونط ديال لا كلاس 3، لي كونط ديال لا كلاس 4 5 6 7 وحنا ماشيين. يعني ما يمكنش نبدا بكونط ديال لا كلاس 2 عاد نتبعونا، كيخصني ضروري يكون اوردوني، يكونوا مقادين واحد تبع واحد في الترتيب اللي عندنا ديجا في لو بلان كونطابل.
من بعد جهه لو كونت ضروري ما كنديرو لو نون ديال لو كونت، يعني يكون لو نيميرو دو كونت و لو نون ديالو في الخانه الثانيه. اما بالنسبه للخانه الثالثه فهي كتكون كنخليوها لي سوم، وهاد لي سوم كنعنيو به التوتال ديال اش، التوتال ديال الديبي يعني لا بارتي ديبي، التوتال ديال داكشي كامل اللي عندنا في الديبي ديال لو كونت اونتي، والتوتال ديال داكشي اللي كاين في الكريدي ديال داك لو كونت اونتي. مزيان. من بعد فاش كنسايو هاد التوتال ولا لا سوم كندوزو لسكون نابيل لو سولد. فكيف ما عارفين بان لو سولد شنو كيساوي؟ السولد هو التوتال ديبي موان التوتال كريدي. حنا ديجا غنكونو درنا قبل التوتال راكم عندكم تما في الصوم، ودابا غادي نديرو في السولد توتال ديبي ناقص توتال كريدي. هنا عندنا جوج ديال الحالات. الا كان التوتال ديبي كبر من التوتال كريدي فهذا كينتج عليه ان سولد ديبيتور، وإلا كان التوتال ديبي صغر من التوتال كريدي فهذا كينتج عليه ان سولد كريديتور. حد هنا كنظن باننا حنا متفاهمين. غادي ندوزو نطبقوا هادشي. فبالنسبه لو كا ديجا رحنا خدامين به في لي فيديو اللي سبقوا، غادي نكملوا به. قالك au 1er octobre 2020 le bilan de l'entreprise Filali se présente comme suit. هذا هو le bilan ديال l'entreprise Filali، فيه la partie active ou la partie passive وعندنا التوتال bien sûr équilibré. Au cours ديال le mois d'octobre l'entreprise a effectué des opérations suivantes. هذا هو l'ensemble des opérations اللي دارت هاد l'entreprise. ومن بعد عطاونا ان ترافاي افير. قال لك نصوبوا لو ليفر جورنال. حنا ديجا خدمنا لو ليفر جورنال ديالنا اللي هو هذا، نتوما كتشوفوا قدامكم، وتقدروا ترجعوا لا فيديو اللي تكلمنا فيها لو ليفر جورنال وتلقاو هادشي مشروح ايطاب باغ ايطاب. وقال لك من بعد خصنا نديروا لو غران ليفر واللي حتى هو خدمناه اللي هو ان انسومبل ديال لي كونت شيماتيك. بيان سور ما يمكنش دابا تشوف لا بالانس بلا ما تكون فاهم مزيان لو غران ليفر ولو ليفر جورنال اللي حتى هو مرتب داكشي لا كلاس 1 لا كلاس 2 3 4 5 و 6 وكل وحده فيها لي كونت شيماتيك. ودابا غادي ندوزو لا كيسيون 3 نجاوبو عليها واللي قالوا لنا صوبوا لا بالانس. حنا غادي نصوبوا لا بالانس ولي غنديروا اون بالانس ا 4 كولان. لا فورم ديال لا بالانس اللي تكلمت عليها هي هذه. عندنا نيميرو دي كونت، عندنا نون دي كونت، وعندنا لي سوم، وعندنا لي سولد. اول حاجه غنبداو بها بيان سور بما انني قلت لكم خصو يكون داكشي مرتب، يعني غنبداو بلا كلاس 1. لا كلاس 1 اللي هي الفينانسمون بيرمانون عندنا فيها ان سول كونت، ولو كونت هو الكابيتال بيرسونيل اللي نيميرو دو كونت ديالو هو 11 17. غادي نهزو داك نيميرو دو كونت 11 17 ونديروه في النيميرو دو كونت. من بعد نون دو كونت هو كابيتال بيرسونيل. غندوزو دابا لي سوم. ففي لي سوم غادي نشوفو هذاك لو كونت اللي هو كابيتال بيرسونيل شنو فيه. غنمشيو شنو فيه غادي نلقاو في لي سوم عندنا تما ان سولد انيسيال. فلو سولد انيسيال فين جاي؟ واش في الديبي ولا في الكريدي؟ بيان سور جاي في الكريدي. يعني غنهزو داك 200,000 ديال الكريدي هي اللي كاينه اصلا وغادي نحطوها في لي سوم. غنديرو تما في الكريدي نحطوها 200,000. في الديبي واش عندنا دي سوم؟ ما عندناش دي سوم، عندنا ما كاينش دي سوم، يعني نديرو تيري. شنو عندنا تما؟ عندنا دي سولد. وشنو هو لو سولد سيت فوا؟ لو سولد هو اللي غنديروه في الخانه المواليه، يعني عندنا سوا سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. في هذه الحاله غادي يكون عندنا سولد كريديتور. سولد كريديتور ديال 200,000 درهم، يعني غادي نمشيو نهزو داك 200,000 درهم ونحطوها في السولد كريديتور. و سولد ديبيتور بيان سور غادي يكون فيه تيري. الا لاحظتوا هنا فاننا غير كنحاولوا نهزوا داكشي اللي درنا قبل وكنعاودوا نرتبوه في هذا لو طابلو باش نفيريفيو ليكيليبر. هذا هو الشيء اللي كنديرو. لي سوم كنديروهم في بلايصهم ولي سولد كنديروهم حتى هما في بلاصتهم. غير خليك زيد اللي مازال ما فهمش مزيان مازال غتشوف لي زوتر كا وغتزيد تفهم اكثر. غادي ندوزو دابا لا كلاس 2 وحتى هي نشوفوا لي كونت ديالها مرتبين. غنبداو باول كونت عندنا في لا كلاس 2. غادي نشوفوا لو كونت 23 20 اللي هو كونستركسيون. غادي نمشيو نحطو تما في النيميرو دو كونت 2320. النون دي كونت غنديرو كونستركسيون. وغادي ندوزو دابا ونشوفو شنو عندنا كوم سوم وشنو عندنا كوم سولد. وهنا خصنا نفرقو مزيان. لا سوم هي كان سيت فوا في البالانس ا 4 كولون كنخدمو السولد انيسيال كنحسبوه حتى هو مع لي سوم، وبالحق لي سولد لي ديبيتور ولا كريديتور هذوك بوحدهم. يعني الا مشينا للديبي غادي نلقاو عندنا السولد انيسيال، يعني هاد لو كونت ديجا كان جايب في كرشو 100,000 درهم. غادي نمشيو تما للسوم في الديبي ونديرو 100,000 درهم. في الكريدي ما عندنا حتى شي حاجه كوم سوم يعني كوم موفمون غنديرو تيري. وبيان سور
الا درنا توتال ديبي مون توتال كريدي غادي يعطينا 100,000 درهم عاوتاني اللي هي ان سولد ديبيتور، وديجا راها مكتوبه عندنا تما في الكونت. يعني عندنا سولد ديبيتور ديال 100,000 وغنمشيو للسولد كريديتور غادي نديرو ان بوتي تيغي، يعني ما عندنا والو، هكا غنكونو غير كيما قلت لكم هزينا داكشي اللي عندنا في الكونت وحطيناه. ثاني كونت غيكون عندنا هو 2340 ماتيريال دو ترونسبور. نحطو النيميرو دو كونت ونحطو النون دو كونت، من بعد غادي نمشيو لي صوم. دو ميم عندنا ان ستوك انيسيال راهو بالزرق، تما غادي نديروه في البارتي ديال لي صوم ب 60,000 درهم. كريدي ما عندنا فيها والو، غنمشيو لي سولد. عندنا ان سولد سيت فوا ديبيتور عاوتاني ديال 60,000، وغادي نمشيو للبارتي ديال السولد كريديتور عندنا فيها تيري، ما كاين حتى شي حاجه. جوست ابري عندنا لو تروازيام كونت واللي هو ماتيريال انفورماتيك. نيميرو دو كونت ديالو هو 2355 نو ماتيريال انفورماتيك. بيان سور هاد الماتيريال ما عندوش سولد انيسيال، علاش؟ لان ما كانش عندنا في البيلون قبل، عاد خديناه. وقتاش خدينا الماتيريال انفورماتيك؟ خديناه في 11/10 ما كيهمش. المهم فيه خدينا ب 15,000 درهم. غادي نمشيو لي صوم، تما عندنا في الديبي واحد اللي توخد، واحد من لي صوم اللي هو 15,000 درهم. في الكريدي ما عندنا والو، تيغي غادي نمشيو لو سولد ديال لو كونت، وفي لو سولد غادي نديرو ان سولد ديبيتور ديال 15,000 درهم، وفي سولد كريديتور عندنا تيغي. يعني هاد لي كونت الاساس ديالهم هو انهم يكونوا كاملين كيف ما شفنا قبل متوازنين، يكون الديبي كيساوي الكريدي. هذا هو الهدف من داك لي سولد. واللي مازال ما فهمش لي سولد مزيان يرجع لي كور اللي درت قبل، غادي يفهم مزيان اش كنعنيو بسولد ديبيتور وسولد كريديتور، عادي يجي يشوف لا بالونس ا 4 كولون. بالنسبه لهاد لابارتي غادي نشوفوا لا كلاس 3 واللي فيها لاكتيف سيركولون. عندنا فيها ان سول كونت اللي هو لو كونت كليون. غنمشيو نحطو النيميرو دو كونت اللي هو 3421، ومن بعد نحطو النون دو كونت اللي هو كليون، وغادي نمشيو نلقاو فيه ان سولد انيسيال ديال 45,000 درهم. غنحطوها في الديبي. الكريدي ما عندنا فيه والو، ونمشيو لو سولد. فان سولد بيان سور غيكون ان سولد ديبيتور ديال 45,000، والكريدي ما عندنا حتى شي حاجه فيه، غنديرو تيغي. من بعد غادي نمشيو نشوفوا لا كلاس 4 اللي فيها الباسيف سيركولون. اول كونت عندنا في لا كلاس 4 هو 4411 فورنيسور. فانا تبعوا معايا مزيان باش تفهموا. غادي نمشيو للديبي. شنو عندنا في الديبي؟ الا مشينا للديبي غادي نلقاو بان كانت عندنا تما اون سول ديت فورنيسور اللي خلصناها ديجا ديال 2500 درهم في لو 2/10. غادي نمشيو التوتال ديبي كيساوي 2500 درهم ديال لا صوم. غادي نمشيو لا صوم نديرو 2500. بالنسبه للتوتال كريدي فعندنا فيه جوج د الحوايج. عندنا ان سولد انيسيال واللي هو اون ديت فورنيسور اللي كانت قديمه علينا ب 60,000 درهم، زائد اون اوتر ديت جديده اللي وقعت حتى لو 5/10 ديال 3000 درهم. غادي نجمعوهم بجوج غيعطيونا 63,000 درهم. يعني التوتال ديال الكريدي هو 63,000 درهم. حد هنا مزيان. عندنا في الديبي 2500 وعندنا في كريدي 63,000 درهم. فبالنسبه لي سولد ما كنصدعوش راسنا عاد نعاودو الحساب، راه ديجا عندك في لو كونت تما ان سولد كريديتور ديال 60,500. غنمشي للجهه ديال سولد كريديتور ونحط فيه هذاك لو سولد 60,500 وندير تيري. وإلا مشيتو حسبتو توتال ديبي موان توتال كريدي غادي تخرج لكم ناقص 60,500. ناقص كتعني ان سولد كريديتور. مفهوم؟ غادي نمشيو للدوزيام كونت في لا كلاس 4 واللي هي 4481 واللي فيها ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون. الوغ هاد لو كونت هذا غادي نمشيو لي صوم ديالو. في الديبي ما عندنا والو، وني في الكريدي عندنا كانت عندنا واحد لاكيزيسيون ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون ديال 15,000 درهم. غادي نديروها تما 15,000 درهم. من بعد غنمشيو لي سولد. فبالنسبه لي سولد ما عندناش عندنا سولد كريديتور ديال 15,000 درهم، والديبي غنديرو فيه تيغي. سولد ديبيتور فيه تيغي. غادي ندوزو دابا لا كلاس 5. فلا كلاس 5 عندنا فيها لا بنك ب 5141، هذا هو النيميرو دو كونت. عندنا في لي صوم غنشوفو الديبي. في الديبي عندنا توتال ديبي فيه 35,000. هذه هي لا صوم. كانت ان سولد انيسيال غنديرو 35,000. بالنسبه للتوتال كريدي فعندنا جوج تما ديال لي صوم. عندنا الاولى هي في لو 2/10 كانت 2500 درهم زائد 2000 درهم ديال لو 17/10. غنجمعوهم بجوج غيعطيونا 4500 درهم. غنديروها تما في البارتي ديال الصوم كريدي. بالنسبه للسولد كما قلت لكم كنمشيو لو كونت ديالنا كنلقاو بان فيه ان سولد ديبيتور ديال 30,500. غنوليو نحطو تما سولد ديبيتور 30,500 وعندنا في سولد كريديتور ان تيغي زيرو. غنمشيو دابا لو دوزيام كونت اللي هو كاس. فبالنسبه لا كاس عندنا 5161 نيميرو دو كونت ديالها.
فبالنسبه لي صوم ديال الديبي عندنا فيه تاهي سولد انيسيال ديال 20000 درهم غنحطوها ديريكتومون. بالنسبه للطوطال ديال الكريدي فغادي نجمعوا داك لي 3 2000 درهم زائد 1500 درهم زائد 3500 درهم اللي غتعطينا ان توتال ديال الكريدي ديال 7000 درهم. اما بالنسبه لو سولد فعندنا يا اما غادي نحسبوا نديرو سولد كيساوي 20000 ناقص 7000 هي زائد 13000 يعني ان سولد ديبيتور، ولا كيف ما قلت لكم كنمشيو ديريكتومون عندنا في لو كونط سولد ديبيتور كنهزوها ونحطوها تما سولد ديبيتور ديال 13000 درهم، وفي السولد كريديتور كنديرو ان تيغي. فبالنسبه لا كلاس 6 فغادي يكون عندنا فيها لو كونط ديال اشا دو مارشانديز واللي هو 61 11 اشا دو مارشانديز، ففي الديبي ديالو عندنا 5000 درهم، في الكريدي ما عندنا والو، وفي السولد فهو سي ان سولد ديبيتور ديال 5000 درهم. بالنسبه لو دوزيام كونط في لا كلاس 6 واللي هو 61 33 entretien et réparation، فعندنا فلوس في لا صوم ديال الديبي عندنا 3500 درهم، في الكريدي ما عندنا والو يعني ان سولد ديبيتور ديال 3500 درهم. بالنسبه لو تروازيام كونط في لا كلاس 6 اللي هو 61 45 فري دو تيليفون، ففي الديبي ديالو عندنا 2000 درهم، وفي السولد بيان سور ديبيتور 2000 درهم. فبالنسبه للغيمونيراسيون دو بيرسونيل واللي هو 61 71 فعندنا في الديبي ديالو 15500 درهم، وعندنا في كريدي تيري، وعندنا في السولد ديبيتور ديال 1500 درهم. هكذا غادي نكونوا سالينا لونسومبل دي زوبيراسيون اللي هما غولاتيف لهاد لا بالانس ديالنا ا 4 كولون. من بعد ضروري ما كنديروا لو تيتر يعني présentons la balance de l'entreprise Filali au 17/10/2020 يعني لو تيتر ولا دات باش كنعرفوا وقتاش كانت عندنا هاد لا بالانس وديال اين اونتربريز. من بعد عاد غادي نديروا التوتال وغادي نشوفوا ليغاليتي واش كاينه اونتر توتال ديبي اي توتال كريدي. فهنا عندنا لي صوم، فبالنسبه لي صوم عندنا في التوتال ديبي غادي نجمعوا كامل داك لي صوم ديبي يعني 100000 زائد 60 زائد 15000 زائد 45000 زائد 2500 حتى لي فري حتى لي زونتروتيان اي ريباراسيون. غادي نلقاو بان عندنا ان توتال ديال 289500. هنا مشينا جمعنا الكريدي اللي فيه 200000 زائد 63000 زائد 15000 زائد 4500 زائد 7000 غادي نلقاو اوسي كاين ان توتال ديال 289500. وهنا كنعرفوا بان لي صوم عندنا كاين ليغاليتي بيناتهم يعني عندنا ان ايكيليبر في لي صوم سي اون شوز اللي هي مزيانه يعني الفرحه ديالنا بدات مزيان. غنمشيو دابا نشوفوا لي سولد يعني حتى هما خصهم يكونوا متساويين يكونوا متساويين غير بيناتهم، لي سولد يكونوا متساويين بيناتهم ولي صوم يكونوا متساويين بيناتهم. غنمشيو لي سولد فعندنا 100000 60 زائد 15000 زائد 45000 حتى التالي غادي نلقاو بان عندنا 275500. غادي نمشيو دابا السولد كريديتور غادي نجمعو 200000 زائد 60500 زائد 15000 وغتعطينا حتى هي 275500. وهنا كنشوفوا بان عندنا لي صوم كاين بيناتهم ليكيليبر قد الديبي قد الكريدي، وحتى لي سولد كاين بيناتهم ليكيليبر يعني قد التوتال قد لي سولد ديبيتور قد لي سولد كريديتور سي اون تري بون شوز. هكا كنقولوا بان لا بالانس ا 4 كولون ديالنا الى ايكيليبري، غير هو خصنا نردوا بالنا لواحد الحوايج صغارين qu'il faut signaler. Il convient de signaler qu'une balance juste ne peut pas nécessairement un enregistrement correct dans les comptes. En effet, il peut masquer des erreurs n'ayant pas incidence sur l'égalité évoquée ci-dessus telles que. D'accord. Alors بغاو يقولوا لنا بان الا مشينا لقينا ليكيليبر هذا ما كيعنيش بان لا بالانس ديالنا راها صحيحه 100%، يعني ما يمكنش نفرحوا بزاف مزيان لقينا ليكيليبر وني ما كيعنيش اننا راه حنايا ايديال. علاش؟ لان كاين دي زيرور اللي كيوقعوا ولكن ما كيغيروش ليكيليبر. مثلا اوميسيون d'un même montant à la fois au début au crédit. مثلا هزيت حطيت 100 درهم في الكريدي وحطيت درهم 100 درهم عاوتاني في الديبي، حطيت المهم صوم زايده، فهنا راه فريمون غلط ولكني ما اثرليش على التوتال. علاش؟ لان لا ميم صوم غلطه درتها هنا ودرتها ليه، يعني ما غاديش ياثر على التوتال. هذه ما غاديش يقدر يبان لي واش راني غلط ولا صحيح. هنا كاينه ايغور دامبوتاسيون كيس او ليو دو لا بانك باغ اكزومبل. مثلا او ليو باش ندير انا كيس صدق داير بنك غلطت في النيميرو دو كونت، يعني حتى هذه خصني نرد بالي مزيان من لي نيميرو دو كونت ونفيريفيهم. وعندي ايغور كي سو كومبونس 100 درهم دو ترو
au débit d'un compte et 100 dirhams de trop au crédit d'un compte. يعني كاين دي فوت اللي مثلا لا حطيت 100 درهم زايده في واحد الكونت و100 درهم زايده في الميم في الديبي وفي الكريدي ديالو كيف ما قلت قبل، فما ما كتبانش داك اللي كيبقى انا درت غلطه ولاني بانني غلطت في الديبي وغلطت في الكريدي نفس المونطون، فكتبقى داك ليغاليتي. هذا علاش ليغاليتي ماشي ديما كتعني بان الحساب ديالي راه صحيح وما عندي حتى شي غلط. يعني فاش نسالي ليغاليتي نلقى ليغاليتي مزيان، نمشي نشوف لي كونط واش هما اللي عندي تما في لي كونط شيماتيك احترمتهم، ونمشي نشوف لي مونطون واش ما رانيش زدت شي زيرو هنا ولهي، واش ما نقصش الزيرو هنا ولهي، واش ما زدتش شي شيفر. هادشي كيوقع، وعاد داك الساعات فاش نسالي هاد لي فيريفيكاسيون غادي نكون سوري سيرتا بان لا بالانس ديالي صحيحه وبان لي كالكول ديالي صحاح دو ا جوسكا زد، ونخرج مهاني في ليكزامان ديالي. يا لو تري بون كوراج، وملقانا ان شاء الله فيديو ماجيا اللي غنتكلموا فيها لا بالانس اسي كولال. ا بيانتو.